أسئلة أخرى قد تطرح أيضا. من الذي أعد هذه القائمة التي تم استدعاؤها لهاتين المباراتين؟ لا تقل لي هذه القائمة لم يعدها بيتكوفيتش. أنا قلت لأنها ثالث قائمة. أنا قلت في أول قائمة بأن القائمة لم تكن من إعداد بيتكوفيتش، وربما البعض رأى بأن منطقيا لا يستطيع الناخب غريب على كرة القدم الجزائرية أن يعد هذه القائمة، ولو أنني كنت ضد تلك الفكرة، لأنه من المفروض كان يستدعي 40-50 لاعب، يطور ذلك الخطاب مع المجموعة ويتوقف عند اللاعبين الذين يعني يوافقونه في الطرح وفي المشروع. لكن في ثالث تربص ما زلت أشك في من يضع الأسماء للاستدعاء، لأنه لو وضعنا بعض الأسماء لوجدنا أن عمورة لم يكن يعني من اللائق استدعاء لاعب مصاب، وفريق فولسبورغ كان ضد هذا الطرح. أيضا رسالة الاتحاد الجزائري طالبه بعدم إشراك اللاعب لماذا على الأقل في المباراة الأولى. لماذا تستدعي لاعب مصاب وتضعه في هذا التربص في الوقت الذي كان من المفروض أن تتركه مع ناديه ليواصل العلاج؟ ثاني ملاحظة، كيف نستدعي عطال وهو بدون فريق؟ حتى أجوبة الناخب الوطني في الندوة الصحفية فيها تردد وفيها عدم إقناع. عندما نستدعي عطال ونقول يجب أن نساند هذا اللاعب، أنا أذكر بيتكوفيتش بأن قضية نيس طويت منذ أكثر من موسم. على أي يعني مساندة يتحدث بيتكوفيتش؟ ثالث بدون فريق لا نستدعي لاعب بدون فريق. ثالث ملاحظة، شيبي سوف يبقى ذلك اللغز الذي حير كل المتتبعين. لم يجب بيتكوفيتش على عدم استدعائه لشيبي، ولم تلح العائلة الرياضية على بيتكوفيتش لمعرفة حقيقة عدم استدعاء هذا اللاعب. شيبي هو أحسن لاعب يعني تم جلبه في الموسمين الأخيرين، أحسن من كل اللاعبين الذين تم جلبهم، فإذا به نجد شيبي بعيد على الاستدعاء. كيف نستدعي قندوسي وهو أيضا دون لاعب؟ وقد أجاب الناخب الوطني في الندوة الصحفية بأن قندوسي في عطلة، فإذا به يعوض بوداوي بطريقة غير منطقية. كيف نستدعي سعيود في هذا العمر ولا نوظفه في هذه المباراة؟ كل هذه الأسئلة يجب أن تطرح اليوم بإلحاح، لأنني بدأت أشك في المستوى الذي قد ننتظره من هذا المنتخب تحت إشراف هذا الناخب. كيف سؤال آخر، كيف يعني تم إعادة محرز إلى الكتيبة بعد كل تلك الأقاويل والضجة التي أحدثها غياب محرز في التربص الأخير؟ تضييع محرز لضربة الجزاء اليوم تعطيك يعني نظرة شاملة على حال المنتخب الوطني الجزائري من الناحية المعنوية. سؤال آخر، أين هو حجة جيطون الذي يعني ربما بعض التصريحات تقول بأنه استغنى على تلبية دعوة المنتخب، اعتزل دوليا في انتظار تأكيد من اللاعب لما رآه ربما في التربص الماضي. يبدو أن حال المنتخب الوطني، أين هو إبراهيمي يا عماد؟ إبراهيمي الذي تم إعادته وتسليم شارة القائد وتم يعني إصابته في غرفته ليلا، لم نرى إبراهيمي. تم استدعاء إبراهيمي وسعيود، أين هو؟ بلايلي أيضا، بلايلي يعني خاض مباراة مع ناديه وكان في المستوى. إذا ما زال يتحدث بيتكوفيتش على عدم انضباط بلايلي، أقول بأن حالة اللا انضباط موجودة في المنتخب الوطني وليس في بلايلي.